فيلمنا بيبدأ مع ستيف وهو بيحاول يتعود على حياته الجديدة، وكان بيجري مع ضابط جيش سابق اسمه سام، وستيف بيعدي منه في السباق كذا مرة. وبعدها بيقول لسام: أنا بقيت مبسوط في الزمن ده وعجبني جدا اختراع الإنترنت. وبعدها بتعدي عليه زميلته اللي اسمها ناتاشا عشان رايحين ينقذوا رهاين مخطوفين على سفينة تبع منظمة سجيلد. وستيف وناتاشا بيتجمعوا مع روميلو قائد الفرقة الخاصة، وروميلو بيعرفهم إن في القراصنة هما اللي خطفوا السفينة. قائد القراصنة اسمه باتروك، وده شخص مطلوب للعدالة ومتهم في 36 قضية. ومن أهم الرهائن اللي اتخطفوا عميل مهم في سجيلد اسمه كاسبر. وستيف بيدي الأوامر بتاعته للفرقة العسكرية، وبيقول لناتاشا: أنت اللي هتروحي توقفي محرك السفينة، وأنا هروح أدور على باتروك وأقبض عليه. وباقي الجنود مهمتهم إن هم ينقذوا الرهاين. وبعدها ستيف بينط من الطيارة من غير باراشوت وبينزل في المية وبيتسلل للسفينة وبيضرب القراصنة واحد ورا التاني، وبيخلص على كل اللي بيقابله في سكته بمنتهى السهولة. وبعدها بيوصلوا الفرقة الخاصة وبينضموا لستيف. وناتاشا برضه بتخلص على رجالة القراصنة وبيطلع انها ماهرة جدا في القتال. وبعدها رايحة هي والفرقة ياخدوا اماكنهم وبيجهزوا اسلحتهم ناحية القراصنة اللي بيحرسوا الرهاين، وبيفتحوا عليهم النار مرة واحدة وكلهم بيموتوا وبيأمنوا خروج الرهاين. اما ستيف فبيهجم على غرفة التحكم، بس باتروك بيضربه وبيجري. وستيف بيكلم ناتاشا اللي بتكون مش موجودة في مكانها. وبعدها باتروك بيهجم على ستيف وبيضربه وبيطلع قوي زي كابتن امريكا، وبيقول له: قاتلني من غير الدرع لو تقدر. وستيف بيشيل الدرع ورا ظهره وبيتقاتل معاه وبيضرب فيه بكل عنف وبيفقده الوعي. وبيشوف ناتاشا بتاخد بعض المعلومات من السفينة على فلاشة، وبيستغرب لانها المفروض مش جاية عشان تعمل كده. فهي بتقول له ان دي المهمة اللي انا اتكلفت بيها، والغرض من المهمة كلها كانت المعلومات اللي خدتها مش انقاذ الرهاين. وبعدها بثواني باتروك بيفوق وبيرمي عليهم قنبلة، بس ستيف بينقذ نفسه هو وناتاشا في الوقت المناسب، وباتروك بيكون هرب. وتاني يوم ستيف بيروح لمقر سجيلد وبيقابل نيك فيوري. انا لازم ابقى عارف بكل حاجة تخص المهمة بتاعتي، وكان لازم ابقى عارف ناتاشا طالعة المهمة دي بتعمل ايه، لان لازم يكون في ثقة ما بين الجنود، والا الرهاين كانوا ممكن يموتوا. ونيك بيقول له ده اسمه توزيع مهام، وكل واحد في المهمة ممكن يكون ليه اسرار ومش لازم الجندي التاني يعرفها. وبعدها نيك فيوري بياخده وبيوري له مشروع سري شغالين عليه واسمه مشروع انسايد، وده عبارة عن مركبات كبيرة متوصلة بالقمر الصناعي وتقدر تقتل اي اعداء في خلال ثواني مهما كان عددهم. وبكده نقدر نقتل الاعداء من قبل ما يهددوا الكوكب. بس ستيف مش بيعجبه الاختراع ده لانه شايف ان العقاب بيجي بعد الجريمة. فنيك فيوري بيقول له: احنا مش لسه هنستنى الاعداء يغلطوا وبعد كده نعاقبهم. بس برضه ستيف ما كانش مقتنع وبيقول له: احنا كده بنوجه السلاح ده على كل الارض وبنكذب عليهم وبنقول لهم احنا بنحميكم، بس ده اسمه ارهاب. وبيسيبه وبيمشي. بيروح متحف عن الرموز والشخصيات المهمة وبيشوف نفسه متكرم من ضمن الشخصيات المهمة، وبيعرضوا قصته وصوره في المتحف. وبيتفرج على افلامه القديمة وبيشوف صورته مع فرقته القديمة وبيفتكر ذكريات زمان. وستيف بيتأثر لما بيشوف صورة صاحبه باكي لانه معتقد انه مات من ساعة ما وقع على القطر. وبيتفرج على لقاء لكارتر وهي بتحكي قصة من قصة ستيف لما كان بيهجم على مقرات هايدرا، وبتقول ان ستيف كان علامة فارقة في حياتي. وبيطلع ان كارتر لسه عايشة وكبرت في السن جدا بس كان جالها زهايمر، وستيف بيروح يزورها بس هي احيانا بتبقى مش فاكرة ستيف. وبعدها نيك فيوري كان عاوز يفتح الملفات اللي على الفلاشة، بس الغريب ان الفلاشة كان عليها شفرة ونيك فيوري مش بيقدر يفتحها. وبعدها كان متجه لمجلس منظمة سجيلد، وبنشوف في المجلس ده كل الاعضاء كانوا مش عاجبهم هجوم القراصنة اللي حصل على السفينة، ومعتبرين ان ده فشل اداري من نيك فيوري، وبيقولوا الكلام ده للوزير بيرس. وبعدها نيك فيوري بيروح يقابل بيرس، وبيرس مش بيعرفه ان المجلس متضايق منه وبيسأله عن سبب الزيارة. فنيك فيوري بيقول له: انا بطلب نعمل تصويت لتأجيل مشروع انسايد علشان عاوز اتأكد ان المشروع هيشتغل بشكل كويس قبل ما يتعمل. وبيرس بيبقى رافض بس بيقول له هحاول. وبعدها نيك فيوري كان راكب عربيته وهو مروح، بس فجأة بتخبطه 4 عربيات شرطة وبيحصل له كسر في دراعه، وبينزل فريق قوات خاصة تبع الحكومة علشان يقتلوه. بس المساعد الصوتي لنيك فيوري بيقول له ان الناس دول مش من الشرطة، دول مجرمين. وبعدها المجرمين دول بيفتحوا النار على عربيته، بس عربيته كانت مصفحة وبتستحمل، والمجرمين بيحاولوا يدمروا باب العربية بكل الطرق. ونيك فيوري بيستنى الوقت المناسب وبعدين بيطلع رشاش وبيقتل المجرمين دول وبيشغل السواق الآلي والعربية بتتحرك، بينما هو فتح النار على المجرمين بس في عربيتين شرطة بيطاردوه والطريق كان زحمة. فنيك بيسوق بتهور وفي مجرمين تانيين بيظهروا وبيضربوه بالنار، بس نيك فيوري بيتخلص منهم. بعدها العربيتين دول بيزنقوا عليه، بس نيك فيوري بيفرمل مرة واحدة وبيسيبهم يتخبطوا من العربية نقل، وبيظن ان هو كده اتخلص منهم. بس بيظهر شخص مقنع مجهول وبيرمي قنبلة على عربيته، وعربية نيك فيوري بتتقلب ومقنع بيقرب عشان يقتله، بس نيك فيوري عرف يهرب
عن طريق البلاعه اللي في الارض. وبالليل ستيف كان مروح لبيته وبيسلم على جارته كيت وبيخش البيت وبيتفاجئ بوجود نيك فيوري، ونيك فيوري بيكتب له على الموبايل ان في ناس بيراقبونا، فاتكلم بلغه مشفره. ونيك بيقول له منظمه ذا شيلد في خطر، وفجاه في قنبله بتترمي على البيت ونيك فيوري بيتصاب، واللي رماها كان الشخص المقنع. ونيك فيوري بيديله فلاشه وبيقول له ما تثقش في حد، وبتخش عليهم كيت جارة ستيف وبيطلع انها عميله في منظمه ذا شيلد، وعشان كده هي سكنت جنبه وهتهتم هي بحاله نيك فيوري. وستيف بيجري عشان يلحق الشخص المقنع ورمى عليه الدرع، بس المقنع صد الضربه ورمى له الدرع بقوه وهرب. وستيف يتفاجئ ان هو لحق يهرب، وبينقلوا نيك فيوري على المستشفى لانه فقد الوعي. وناتاشا وستيف بيروحوا يزوروه، وستيف بيقول لها الشخص المقنع ده كان سريع وقوي جدا وعنده دراع حديدي، وحاله نيك فيوري كانت صعبه جدا، وللاسف النبض عنده بيقف وبيموت. وستيف وناتاشا كانوا في حاله صدمه، وناتاشا بتسال ستيف نيك فيوري كان بيعمل ايه في شقتك، وستيف مش بيرضى يقول لها وبيقول لها ما اعرفش. وناتاشا بتحس ان هو كذاب، وستيف بيجي له استدعاء من ذا جيلد وبيقابل بيرس اللي بيساله نيك فيوري كان بيعمل ايه في شقتك، وستيف برضه بيقول له ما اعرفش. وستيف بيعرض له فيديو لمجرم باتروك اللي خطف السفينه لان ذا جيلد قدرت تقبض عليه، وبيسالوه مين اللي مأجرك وامرك تخطف السفينه، فباتروك بيقول لهم ان هو كان نيك فيوري. وستيف بيتفاجئ وبيسال نيك فيوري هيعمل كده ليه، وبيرس قال له عشان اكيد نيك كان عاوز يسرق معلومات من السفينه، وبالتالي كان عاوز يبيع المعلومات دي، وجايز عمليه البيع فشلت فاتقتل. وستيف بيقول له انا وانت عارفين نيك فيوري كويس وعارفين انه مستحيل يعمل كده. وبيرس قال له انت اخر واحد شفت نيك قبل ما يتقتل، فانا هسالك تاني كان بيعمل ايه في شقتك. فستيف بيقول له بصراحه قال لي ما اثقش في حد. وبيرس بيقول له في حد تسبب في مقتل نيك فيوري، واي حد هيقف في سكتي هيندم. وستيف بياخد بعضه وبيمشي، ولما ركب الاسانسير روميرو والفرقه الخاصه بتركب معاه، وستيف شافهم حاطين ايديهم على الاسلحه، فستيف ما كانش مرتاح لهم، وفعلا كلهم بيمسكوه وبيحاولوا يقبضوا عليه، وستيف بيقدر يضربهم بكل قوه ومفيش حد بيقدر عليه وبيهزمهم كلهم. بس كان في فرقه كبيره مستنياه، فهو قطع حبل الاسانسير ونزل للدور الارضي وكسر الازاز ونط منه وبيهرب بالموتوسيكل بتاعه، بس في طياره بتظهر وبتضرب عليه نار، وستيف رمى الطلع عليها وعطلها وطلع عليها ودمرها بالدرع. ومن بعد اللي حصل منظمه ذا شيلد اعلنت ان ستيف مطلوب القبض عليه لان بيرس بيتهم ستيف انه متورط في مقتل نيك فيوري. بينما ستيف راح المستشفى عشان ياخد الفلاشه لكنه مش بيلاقيها، وبيطلع ان ناتاشا هي اللي خدتها، فبيطلب منها تديله فلاشه وهي بتقول له سيبك دلوقتي، انا عارفه مين اللي قتل نيك فيوري، الشخص المقنع اللي هجم عليه اسمه قاتل الشتاء، وعرفت ان هو نفذ عمليات قتل كتير وحاولت اعرف مكانه بس فشلت. وبعدها بتديله فلاشه وبيروحوا سوا يشغلوها، وناتاشا بتتجاوز الشفرات اللي في الفلاشه وكانت بتطلع اشاره من مكان معين في نيو جيرسي، فبيروح سوا على المكان ده، واللي بيطلع انه المكان القديم اللي ستيف كان بيتدرب فيه في الاربعينيات. وبيخشوا المكان ما كانش فيه اي حد، وبيكتشفوا وجود اسانسير سري وبيركبوه وبيروحوا لاجهزه الكمبيوتر اللي في المكان علشان الاشاره طالعه من هنا. وناتاشا بتوصل الفلاشه في الجهاز وبتشغل البرنامج اللي عليه، واللي بيحصل بعدها ان في حد بيتكلم من خلال الكمبيوتر وبيطلع ان ده دكتور زولا. وستيف بيستغرب لان بالتاكيد زولا مات، وبيتضح ان ده ذكاء اصطناعي، وزولا قبل ما يموت دمج دماغه في الذكاء الاصطناعي ده، وبالتالي هو يقدر يتكلم ويتحاور مع ستيف وناتاشا. وزولا بيعرفهم ان هايدرا ما انتهتش، هايدرا فضلت مكمله من بعد ما يوهان مات، لان هايدرا اتعملت على مبدا ان لو الانسان حر فهو ما يتوثقش فيه، فلازم الانسان ما يبقاش حر. وبعد الحرب العالميه تم تاسيس منظمه ذا شيلد، وشغلوني معاهم لانهم شافوني عبقري، بس ما كانوش يعرفوا ان انا اشتغلت معاهم جاسوس لحساب هايدرا. وهايدرا كانت هي سبب معظم المشاكل اللي حصلت في العالم، ولينا جواسيس كتير شغالين في ذا شيلد، وفي خوارزميات معينه متوصله بمشروع انسايد. وناتاشا بتساله ايه هي الخوارزميات دي، بس زولا مش بيرضى يقول لها، وبيعرفهم كمان ان هايدرا المتسببه في مقتل نيك فيوري، وهايدرا هترجع تسيطر على العالم تاني من خلال مشروع انسايد اللي نيك فيوري كلم ستيف عنه. وهم بيتصدموا من الكلام ده، واخر حاجه بيقولها لهم ان هو هيضرب عليهم صاروخ من مشروع انسايد. وناتاشا بتعرف ان هو قدامهم 30 ثانيه بس والصاروخ يتضرب عليهم، وهم ما كانش عندهم وقت للهرب فبيستخبوا، وستيف بيحميهم من الدرع. وبعد ما الدنيا بقت امان بيشيل الحطام اللي فوق دماغهم وبيشيل ناتاشا وبيهرب بيها قبل ما عملاء ذا شيلد يوصلوا. وبنروح للوزير بيرس في بيته وبيلاقي ان جند الشتاء جاله البيت،
وبنفهم ان بيرس ورا كل اللي حصل وهو اللي مأجر جندي الشتاء. ولما السكرتيره بتاعت بيرس بتخش عليهم وبتشوف جندي الشتاء، بيرس بيضطر يقتلها علشان محدش يعرف بأمر جندي الشتاء نهائي. بينما ستيف وناتاشا بيروحوا البيت سام عشان يستخبوا عنده، وناتاشا بتبقى ندمانه انها انضمت لساشيلد عشان طلعوا في الاخر جزء من منظمه هايدرا، وبتقول له ايه احساسك انك اتجمدت طوال السنين دي وفي الاخر هايدرا ما انتهتش. ستيف قال لها مش مهم، المهم ابقى عارف انا بقاتل مين. وبيستنتجوا ان بيرس هو اللي ضرب عليهم صاروخ امبارح بالليل لان هو مدير ساشيلد وهو الوحيد اللي معاه الصلاحيات. وبيتوقعوا كمان ان هو بيتعاون مع جاسبر الشخص اللي كان من ضمن رهاين السفينه، وسام بيقرر ينضم ليهم ويساعدهم في اللي هيعملوه، وبيتفقوا على الخطه بيخطفوا بيها جاسبر. وفعلا جاسبر بتجيله مكالمه من سام وبيقولوا فيها سيب كل الحراس اللي معاك وامشي للمكان اللي هقولك عليه. وجاسبر قال له انا هسمع كلامك ليه؟ سام قال له عشان في ليزر متصوب عليك ولو ما نفذتش كلامي هتموت. فجاسبر بيضطر يسمع كلامه، والسيف بيضربه وبياخده على سطح عماره وبيأمره يتكلم ويفهمه ايه هي خوارزميات زولا، ويعترف ويقول هو ليه كان على السفينه. وجاسبر بيستهزأ بيه وبيقول له يعني انت هترميني من فوق السطح لو ما اتكلمتش؟ انت مستحيل تعمل كده. فستيف قال له عندك حق، انا مستحيل ارميك بس ناتاشا تقدر تعملها. وفعلا ناتاشا بترميه من فوق، بس بيظهر سام وبينقذه وبيطير بيه، وبيظهر ان سام عنده جهاز بيطلع اجنحه وبيخليه يطير. وجاسبر بيضطر يتكلم وبيقول لهم ان خوارزميات زولا متوصله بمشروع سفينه انسايد ومحدده اشخاص معينه تقتلهم، والاشخاص دول انت من ضمنهم وهالك ودكتور سترينج وحتى اي حد بيشكل تهديد على هايدرا في المستقبل. وستيف بيستغرب وبيساله زولا هيعرف المستقبل ازاي؟ فجاسبر بيقول له ان كل حاجه بني ادم هيعملها اصبحت كانها كتاب رقمي، كل سكيلاتك في البنوك وزياراتك للدكاتره ومكالماتك وتصفحك على النت متسجل وبيتبني عليه تقييمات للماضي وتوقعات دقيقه للمستقبل. ولما خوارزميات زولا تحس ان في شخص بيهدد مستقبل هايدرا سفينه انسايد هتقتله على الفور. وستيف بيتصدم من الكلام ده لان مشروع انسايد هيتم اطلاقه بعد 16 ساعه، وبياخدوا جاسبر معاهم عشان يستخدموه ويخشوا مقر الساشيلد ويوصلوا لمشروع انسايد ويوقفوه. ولكن بيظهر جندي الشتاء وبيرمي جاسبر قدام عربيه وبيقتله وبيقف قدامهم على الطريق. وبعدها في عربيه تبع الساشيلد بتخبط عربيه ستيف من ورا، وجندي الشتاء بيدمر عجله القياده بتاعت ستيف وعربيه ستيف بتتقلب، وستيف بياخد سام وناتاشا وبينجو من العربيه. وبعدها جندي الشتاء ضرب ستيف بالقصيفه وطيره جوه الاتوبيس، وبيحصل تبادل ضرب نار ما بين ناتاشا وسام وفرقه ساشيلد. وناتاشا بتحاول تنجو بحياتها على قد ما تقدر وكانت ذكيه في التعامل معاهم وقدرت تصيب نضاره جندي الشتاء. جندي الشتاء بيامر رجالته ان هم يهتموا بستيف وانا ههتم بناتاشا، والجنود بيفتحوا النار على الاتوبيس اللي فيه ستيف، وستيف بينجو باعجوبه وبيصد ضرب النار بالدرع، وسام بيتدخل وبيضربهم بالنار وبينقذ ستيف. وستيف بيجري وبيلحق ناتاشا. في الوقت ده ناتاشا بتغفل جندي الشتاء وبتحاول تتعامل معاه لكنها بتفشل، فبتطلع تجري منه وهو بيوصل لها وكان على وشك يقتلها. لكن بيظهر ستيف في الوقت المناسب وبتدور ما بينه وما بين جندي الشتاء معركه قويه، وجندي الشتاء طلع خصم قوي جدا لكابتن امريكا وكان ممكن يقتله في اكتر من محاوله. وستيف قدر يشيل القناع اللي على وشه وعلشان يتكشف اخيرا هويه جندي الشتاء، واللي بيطلع ان هو باقي صديق ستيف القديم. بس باقي كان اتعمل له مسح في الذاكره ومش فاكر ستيف، وناتاشا ضربت عليه قذيفه من بعيد فهو هرب. وبعدها بيوصل روميلو والفرقه الخاصه وبيقبضوا على ستيف واللي معاه، وكانوا عايزين يقتلوا ستيف دلوقتي بس بيتراجعوا لما بيشوفوا طياره تبع الصحافه بتصورهم، وروميلو بيقرر يقتله بعدين. وستيف كان مستسلم تماما لانه في حاله صدمه بعد ما اكتشف انه بيحارب باقي، وكان محبط اكتر لانه باقي لما بصله ما تعرفش عليه، وبيستنتج ان هايدرا انقذوا باقي لما وقع من القطر وخدوه وعملوا عليه تجربه، وده يفسر ازاي باقي لسه عايش من 70 سنه. بس وهم في عربيه الترحيلات في جندي بيقتل زميله، واللي عمل كده كانت العامله هال ودي مساعده بتاعه نيك فيوري ودراعه اليمين. والفرقه الخاصه وقفوا في مكان بعيد عن الناس عشان يقتلوا ستيف واللي معاه ومحدش من الاعلام يعرف. بس روميلو بيتفاجئ ان ستيف واللي معاه قدروا يهربوا، وهال بتبقى خدتهم لمكان سري وبتوريهم ان نيك فيوري لسه عايش بس كان لسه مصاب وعنده كسور كتير في جسمه، وهو كان زور موته عشان بيرسي ينشغل عنه ويفتكره مات. وبيقول لهم انا اضطريت اخبي موتي عنكم عشان ما كنتش عارف هثق في مين. وبنروح لباقي وبنعرف انه بعد ما وقع من القطر دراعه اتقطع، وعملاء هايدرا لقوه وركبوه له دراع حديد وحقنوه بمصل شبه اللي خده ستيف ومسحوا ذاكرته بالكامل، كل ده تحت اشراف دكتور زولا، وفضلوا مجمدينه طوال ال70 سنه اللي فاتوا عشان يستخدموه في الوقت المناسب. ودلوقتي بيرسي بيجي يقابله وبيساله عن اللي حصل في المهمه الاخيره، وباقي كان اللي بيفكر فيه هو ستيف، وبيسال بيرسي مين الشخص ده وبيقول له انا حسيت ان انا اعرفه. وبيرسي بيقول له انت اتقاتلت معاه قبل كده فتهيالك انك تعرفه، انساه وكمل في مهمتك وخدمتك لهايدرا. بس باقي بيقول له انا حاسس اني اعرف ستيف كويس. فبيرسي بيأمر العلماء ان هم يمسحوا ذاكره باقي من جديد، وفعلا بيكتفوه وبيبداوا في عمليه مسح ذاكرته. بينما نيك فيوري
فيوري بيدي لستيف واللي معاه 3 شرايح عشان يحطوها في ال3 مركبات اللي تبع مشروع انسايد ويسيطروا عليها، ولازم ال3 شرايح يتحطوا، ولو في مركبه ما تحطش فيها الشريحه فالمركبه هتقتل ناس كتير. وبيتفقوا انهم هيقتحموا مقر ساشيلد ولازم يقطعوا على ساشيلد كمان لانها بقت تبع هيدرا. بعدها ستيف بيقف بره وبيفتكر بعد ما امه ماتت وباقي كان جنبه بيواسيه، وستيف بيشكره لان هو الوحيد اللي جنبه، وباقي بيقول له ما تشكرنيش عشان انا هبقى معاك دايما. وفي الوقت الحالي سام بيروح له وبيقول له انت عارف اننا هنواجه باقي تاني بس المره دي انت لازم تقاتله. فستيف بيقول له مش هقدر اعمل كده، ولو هو لسه مش فاكرني فهيفتكرني بعدين. وبعدها ستيف بيروح يسرق اللبس بتاعه القديم من المتحف وبيتجهوا هما ال3 على مقر هيدرا. وفي نفس الوقت كان فاضل ساعتين على انطلاق مركبات انسايد، وستيف واللي معاه بيقتحموا غرفه التحكم في ساشيلد. وستيف بيكلم كل الموظفين في المايك وبيقول لهم ان ساشيلد مش زي ما انتم مفكرين، هايدرا سيطرت عليها وبيرسي هو القائد بتاعهم، وفريق القوات الخاصه تابع لهايدرا برضه، وهم اللي قتلوا نيك فيوري. ولو وافقتوا على تشغيل مشروع انسايد فهايدرا يقدروا يقتلوا اي حد يقف في سكتهم، فلازم نتحد سوا علشان نوقفهم، وانا مستعد اضحي بحياتي عشان اوقفهم. وبعد الكلام ده مجلس ساشيلد كانوا عايزين ينقلبوا على بيرس، بس للاسف الفرقه الخاصه بتيجي تقبض عليهم هم، وروميرو بيروح يأمر الموظفين باطلاق مشروع انسايد حالا. ولما الموظف بيرفض روميرو كان هيقتله، بس كيت وكل الموظفين بيرفعوا اسلحتهم على الفرقه الخاصه، وكل الموظفين بيبقى ضميرهم صحي، بس الفرقه الخاصه بيبادروا باطلاق النار وروميرو بيفعل مشروع انسايد. وال3 مركبات بتبدا في الانطلاق، فستيف وسام بينطلقوا ورايحين يحطوا ال3 شرايح في ال3 مركبات وبيقتلوا عملاء سجلت في السكه، بينما بيرس كان هيقتل اعضاء مجلس الاداره. بس ناتاشا بتطلع متخفيه وبتضرب الفرقه الخاصه، وبعدين بتكشف عن شكلها وبترفع السلاح على بيرس، وبعدها بترفع كل اسرار هايدرا وساشيلد على النت عشان كل الناس تعرف حقيقتهم. وسام في نفس الوقت كان بيشتبك مع أسلحة ساشيلد، بينما ستيف كان قدر يحط أول شريحة في أول مركبة، وكده المركبة دي بقت تحت سيطرة هال. وسام كان بيحاول يفضل عايش من صواريخ ساشيلد وبيفلت من كل الصواريخ، وبيروح يحط تاني شريحة في تاني مركبة، وكده باقي شريحة واحدة. لكن في الوقت ده بيوصل باقي، وبعدها نيك فيوري بيوصل لمقر ساشيلد وبيقابل بيرس. أما ستيف وسام فكانوا في طريقهم لتالت مركبة، لكن بيظهر باقي وبيضرب ستيف وبيكسر جناحات سام، وبعدها بيرميه من فوق. والحزن الحظ سام كان معاه باراشوت للمواقف اللي زي دي، وبيتصل بستيف وبيقول له للاسف البدله بتاعتي باظت وكده مش هقدر احارب معاك. وستيف بيقول له ما تقلقش انا هتصرف. وبعدين بيقابل قدامه باقي وستيف بيضطر يتقاتل معاه، وبتحصل ما بينهم مواجهه عنيفه، بس ستيف كان بيدافع اكتر ما بيضرب لانه مش عاوز يضر صاحبه، وباقي بيقدر يطعنه في كتفه، بس ستيف بيستحمل وبيمسك باقي وبيخنقه لحد ما بيفقدوا الوعي. وستيف بيجري عشان يحط الشريحه الثالثه، لكن باقي بيفوق وبيضربه كذا مره بالنار، وستيف بيستحمل الالم، وباقي كمان بيضربه في بطنه. والمركبه الثالثه بتحدد الاشخاص اللي هتقتلهم في الارض، وحددت 800,000 شخص هيتقتل، والاشخاص دول كانوا خلاص هيموتوا، لكن ستيف حط الشريحه في اخر ثانيه، وكده هيدرا ما بقتش المتحكمه في مشروع انسايد. وهال بتخلي المركبات الثلاثه تستهدف نفسها وبتطلب من ستيف يمشي بسرعه، بس ستيف بيقول لها دمري المركبات وما يهمكيش انا هتصرف. وفعلا بدات المركبات تدمر نفسها، ونيك فيوري قتل بيرس بعد ما الفوضى دي انتهت. وستيف شاف الحديد واقع على باقي فبيجري عليه وبيشيل الحديد وبينقذه، وبالرغم من كده باقي ضربه، وستيف بيحاول يخليه يفتكره وبيقول له احنا كنا اصحاب طوال حياتك، وباقي لسه مش فاكر وبيضربه تاني. وستيف بيقول له انا مش هضربك مهما حصل عشان انت صديقي، وبيرمي الدرع، وباقي بيقول له انت مهمتي وبينزل فيه ضرب، وباقي بعدها بيتوقف لانه فكر ستيف، بس المكان بينهار وستيف بيقع في الميه، وباقي بينط وراه وبيخرجه وبيطلعه على الشط وبيسيبه فاقد الوعي وبيمشي. وستيف بيتنقل للمستشفى وصحته بتتحسن بسرعه وبقى كويس، وكل عملاء هايدرا اتقبض عليهم، وبعدها بيحاكموا ناتاشا بسبب عمليات التدمير اللي حصلت، لان اللي حصل ده بيهدد امن البلد. فهي بتقول ان هايدرا كانت السبب واحنا كنا بنحاربهم، والجنرال بيقول لها احنا شايفين اننا لازم نقبض عليكي ونحطك في السجن. فناتاشا قالت له انتوا مش هتعرفوا تقبضوا عليا لانكم محتاجيني ومحتاجين كابتن امريكا في الدفاع عن البلد عشان احنا مؤهلين للتصدي للشر، ولو عاوزين تقبضوا عليا اقبضوا عليا انا مش هستخبى. وبتسيبهم وبتمشي ومحدش بيقدر يرد عليها، بينما ستيف بيقابل نيك فيوري هو وسام، ونيك فيوري بيرحب بسام معاهم لانه اصبح واحد منهم. وناتاشا بتيجي تقابل ستيف وبتديله ملف فيه كل المعلومات عن باقي وعن اللي حصل له عشان ستيف عاوز يوصل له، بينما باقي بيوصل للمتحف وبيشوف صورته والسيره الذاتيه بتاعته وبيعرف حقيقته.
فيلمنا بيبدأ بعد سنتين بعد ما ستيف أنقذ العالم وأنهى مشروع انسايد ومرضيش يتقاتل مع باقي، وباقي افتكر ستيف وأنقذه من الغرق. وبنرجع للوقت الحالي وفريق الأفينجرز كانوا في دولة نيجيريا علشان جات لهم معلومات إن في هجوم هيحصل على المدينة، والفريق كان بيتجسس في المدينة علشان يعرفوا مصدر الهجوم. وكابتن أمريكا بيشوف شاحنة وبيشك فيها وبيؤمر سام يبعت طيارة درون علشان يتحقق منها، وسام بيبعت الطيارة بتاعته وبيخليها تنزل تحت الشاحنة، وسام بيعمل مسح للشاحنة علشان يشوف اللي جواها، وبيعرف ان السواق شايل اسلحة ووزن الشاحنة تقيل جدا، فبيفهموا ان الشاحنة دي هتبقى كبش فدا. والشاحنة بتوصل عند مستشفى عسكرية والسواق بيرمي نفسه منها، والشاحنة بتدمر الحاجز، وبيوصل بعدها عربيتين وبينزل منها جنود مجرمين وبيرموا قنابل غاز منوم على العمال اللي في المبنى وبيقتحموا المبنى. وفي الوقت ده فريق الافنجرز بيوصلوا وبيضربوا المجرمين، وستيف بيخش المبنى وبيشتبك معاهم، والمجرمين بيسرقوا المصل اللي جايين علشانه. وستيف بيأمر واندا تسحب كل الغاز المنوم بقوتها الخارقة، بس ستيف بيكتشف ان هو وصل للمعمل متأخر وفي مجرم اسمه كروس بونز هرب بالمصل. وناتاشا بتركب الموتوسيكل بتاعها وبتلحقهم وبتخش في قتال معاهم، بس بينتهي امرها وكروس بونز بيمسكها وبيحطها في عربيته اللي كان فيها قنبلة، بس ناتاشا انقذت نفسها واستخدمت جسم المجرم كدرع ليها. وبعدها كروس بونز ضرب كذا قصيفة على كابتن امريكا وبيعطله، وبعدها بيدي المصل لواحد من جنوده وبيأمرهم يتقسموا لمجموعات كتير علشان يعرفوا يهربوا. وفعلا المجرمين بيخلعوا القناع والمعدات بتاعتهم وبيجروا وسط الناس، فالابطال الخارقين ما كانوش عارفين يلاقوهم وبيدوروا عليهم. وستيف بيلاحظ قنبلة لزقت في الدرع فبيرمي الدرع في الهواء، وبعدها كروس بونز ظهر وهاجم ستيف وسدد له ضربات قوية، بينما ناتاشا بتطارد واحد من المجرمين وعرفت توقعه، وبعدها بتقاتل اتنين في نفس الوقت وبتقدر تتغلب عليهم لانها ماهرة في القتال وبتقدر تهزم الاتنين. فواحد منهم بيمسك المصل وبيهددها بيه وبيأمرها ترمي السلاح، بس الطيارة بتاعت سام بتوصل وبتضربه بالنار وناتاشا بتمسك المصل. وبنرجع لستيف اللي بيتقاتل مع كروس بونز وبيقدر يسدد له ضربة قوية وبيوقعه، وكروس بونز بيشيل القناع وبيطلع ان هو روميلو. وستيف بيسأله مين اللي امرك تسرق المصل، فروميلو قال له ده كان باقي. وبعدها روميلو بيفعل قنبلة علشان يقتل نفسه هو ستيف، بس واندا بتسيطر عليه وبترفعه لفوق، بس بالغلط بينفجر في المبنى ده وبيتضايقوا لانهم ما كانوش يقصدوا يسببوا الخراب ده كله. وبنروح لتوني ستارك اللي ما كانش مشارك في المعركة دي لانه في الوقت ده كان بيدي محاضرة لبعض الطلبة وبيقول لهم انا همول كل المشاريع بتاعتكم، وبيمشي بعد ما بيخلص المحاضرة وبيقابل الست دي عند الاسانسير وهي بتديله صورة لابنها وبتقول له ابني مات بسببك لما كنتوا بتحاربوا الترون من سنة ومحدش اهتم بموضوع وفاة ابني. انت بعتبر نفسك بطل وبتقاتل لاجل الخير، بس دي مش حقيقة، انت بتقاتل لاجل نفسك وبسببك في ناس بتموت. وتوني ستارك مش بيقدر يرد عليها. وبعدها بنشوف الاخبار وهي بتتكلم عن معركة الافنجرز وبنعرف ان في 11 شخص مدني ماتوا في المبنى ده، واصابع الاتهام تتوجه ناحية الافنجرز وبيعتبروهم السبب. واندا كانت حزينة وبتلوم نفسها، وستيف بيخش عليها وبيحاول يواسيها وبيقول لها كل معركة وليها خسائر. وبعدها فريق الافنجرز بيتجمعوا مع وزير الخارجية اللي اسمه روس، وروس بيقول لهم انتوا انقذتونا كتير وحاربتوا الشر، بس زي ما في ناس شايفاكوا ابطال في ناس شايفاكوا بتسببوا الخراب ومستهترين. انتوا في السنين اللي فاتت كنتوا بتتصرفوا بمزاجكم وبدون اشراف من حد. وبيعرض لهم فيديوهات للخراب اللي حصل في نيجيريا وفي اماكن تانية كتير، وبيقول لهم في دول كتير مش متسامحة مع اللي انتوا بتعملوه، وفي 117 دولة مضوا على اتفاقية سوكوفيا، والاتفاقية دي بتهدف الى ان الافنجرز ما يتدخلوش في اي شيء الا لما الامم المتحدة توافق. وستيف ما كانش عاجبه الاتفاقية دي، فروس بيقول له ثور وهالك مش معانا دلوقتي وما نعرفش اماكنهم فين، الموضوع اشبه بقنابل نووية ضاعت مننا. انا شايف ان الاتفاقية دي حل وسط يرضي جميع الاطراف. وبعد 3 ايام الدول هتتجمع في النمسا عشان يمضوا على الاتفاقية. انا هسيبكم تتناقشوا وتاخدوا قراركم، بس لو مش موافقين على الاتفاقية دي فاحنا هنستغنى عن خدماتكم. وبيسيبوهم وبيمشي، والافنجرز بيتجمعوا يتناقشوا، بس هما بيتقسموا فريقين، فريق موافق على الاتفاقية وفريق رافض. وستيف كان قائد المجموعة اللي رافضه الاتفاقية. وفيجن بيتكلم وبيقول من ساعة ما توني ستارك اعلن ان هو ايرون مان ظهر ابطال خارقين كتير من بعده، وفي نفس الوقت ظهرت تهديدات كتير بتهدد العالم، بالتالي قوتنا الكبيرة جعلت في تحديات بتواجهنا، والتحديات خلقت كوارث. فانا شايف اننا نوافق على الاتفاقية. وناتاشا بتطلب رأي توني ستارك، وتوني بيعرض صورة الولد اللي مات اللي خدها من الست، وبيقول ان الولد ده حصل على شهادة في هندسة الكمبيوتر، وبسبب ان هو ولد مجتهد جاله شغل في شركة انتل، وقبل ما يشتغل وما يبقاش عنده وقت قرر يسافر، بس ما كانش عاوز يسافر عشان يتفسح، لا ده سافر
ينتقل لبلد فقيرة عشان يساعد الفقراء في بناء بيوتهم. وللأسف هو وصل لمكان تمت فيه معركة ما بيننا وما بين ألترون، وفي مبنى وقع على الولد ده ومات. اللي عاوز أقوله إننا لازم نتحمل بعض المسؤولية وإلا هيبقى زينا زي الأشرار. وأنا موافق على الاتفاقية، وستيف ما كانش متفق معاه وبيتجادلوا، وما كانش موافق إن مصير الأفنجرز يبقى فيه حد تاني. وبعدها ستيف بتجيله رسالة وبيعرف إن كارتر ماتت، فبيسيبهم وبيروح للجنازة. وبعد ما الجنازة خلصت ناتاشا بتروح تقابله وبتقول له إن في أعضاء من الأفنجرز مضوا بالفعل على اتفاقية سوكوفيا، وأنا من ضمن الأعضاء دول، وهسافر للنمسا عشان أوقع على الاتفاقية. وبتسلم عليه وبتمشي. ولما بتوصل لمقر الأمم المتحدة هناك بتقابل الأمير تيتشالا وبتتعرف عليه. وبعدها بيبدأ اجتماع الأمم المتحدة، ووالد واكاندا تيتشاكا بيطلع يتكلم وبيوعد الناس إن واكاندا هتتعاون وموافقة على الاتفاقية. بس في نفس الوقت تيتشالا بيبص من الشباك وبيحس بحركة مريبة بره، وبعدها بيجري عشان يلحق والده بس مش بيلحقه، وأبوه بيموت بسبب الانفجار، وبيحضن والده وبيفضل يعيط. بينما ستيف وباقي الأفنجرز بيشوفوا اللي حصل في الأخبار، وستيف بيعرف إن باكي هو المتسبب في الانفجار. وناتاشا بتحاول تواسي تيتشالا وهو بيلبس الخاتم بتاع والده، وبيتعهد بالقضاء على باكي والانتقام منه. وستيف كان وصل للنمسا وبيتبع تحركات باكي وبيقدر يعرف بيته، وبيروح له على هناك علشان يتكلم معاه وبيسأله عن الانفجار اللي حصل. بس باكي بيقول له انا اصلا ما كنتش موجود في مكان الانفجار وما بقاش ليا علاقة باعمال الاجرام. وفجأة في قنابل بتترمي عليهم، وجنود المباحث الأوروبية بيقتحموا المكان علشان يقبضوا على باكي، وستيف بيضطر يقاتلهم علشان يحمي باكي. وباكي بيطلع على السلم وبيقاتل بقية الجنود وبيقدر يهزمهم بكل سهولة، ومحدش بيعرف يقف قصاده. وبعدها بيهرب وبينط للمبنى التاني، بس هناك كان مستنيه تيتشالا وهو لابس بدلة بلاك بانثر وبيقاتله. وباكي ما كانش يعرف مين ده وما كانش ليه مصلحة ان هو يقتله. وستيف بيطلب الدعم من سام، وباكي بيوقع تيتشالا وبينط للشارع عشان يهرب، بس بلاك بانثر وكابتن امريكا والمباحث كانوا بيطاردوه. وستيف بيسرق عربية من الشرطة وبيطارد بيها باكي، وبلاك بانثر بينط على العربية عشان يوصل لباكي بسرعة. وستيف ما كانش لسه يعرف مين ده وعاوز يتخلص منه ليه. وباكي كمان بيسرق موتوسيكل عشان يعرف يهرب منهم. ولما ستيف وصل لباكي تيتشالا بينط عليه، بس باكي بيوقعه ولما قنبله في سقف النفق عشان يعطلهم، بس تيتشالا عرف يلحقه وبيوقعه، وكان على وشك ان هو يقتله بس ستيف بيوقفه. والمباحث الاوروبيه وصلت وقبضت عليهم وبيودوهم على مقر الدفاع الجوي وبيحبسوا باكي. وتوني بيقابل ستيف وبيطلب منه يوافق على اتفاقيه سوكوفيا. وستيف كان بيفكر فعلا يمضي، وبيساله عن واندا لانها كانت متضايقه بسبب اللي حصل في نيجيريا. وتوني قال له احنا خلينا فيجن يحرسها ويمنعها من الخروج من مقر الافنجرز، لان واندا بالذات عباره عن اسلحه دمار شامل وما ينفعش نخليها حره عشان ناخد احتياطاتنا من اي خطر. وستيف مش بيعجبه الكلام ده نهائي، وشايف انها كده محبوسه في سجن، وبيسيب القلم ومش بيرضى يمضي على الاتفاقيه. وبعدها بيجي دكتور نفسي اسمه زيمو عشان يستجوب باكي، وبنروح لمحطه الكهرباء اللي قريبه من المكان، وفي طرد بيوصل للمحطه دي، وزيمو بيجيله اشعار ان الطرد وصل بنجاح، فبيفعل القنبله اللي جوه الطرد اللي بتفصل الكهرباء عن المدينه بالكامل، وبالتالي الكهرباء بتتقطع عن مقر الدفاع الجوي. فالشرطه وستيف رايحين لباكي عشان يأمنوه، بس في نفس الوقت زيمو بيوري لباكي ان معاه كتاب احمر معين، وزيمو بيقرا الكلمات اللي في الكتاب، وبالتالي زيمو بيقدر يخلي باكي تحت سيطرته. وباكي بعدها بيحرر نفسه، وستيف لما وصل بيفاجئ ان باكي اتحرر، وباكي هجم عليه بكل قوه وضربه وبيوقفه في الاسانسير. وبينما ستيف كان بيحاول يطلع، توني كان بيواجه باكي، بس باكي بيتفوق عليه عشان توني ما كانش معاه بدله ايرون مان. فتيتشالا بيظهر وبيتقاتل معاه، وبالرغم ان تيتشالا ما كانش معاه البدله بتاعته بس كان متفوق عليه وقدر يوقعه من الدور الثالث. ولما تيتشالا نزل للدور الارضي ما لقاش باكي وكان اختفى، وباكي كان راح للطياره الهليكوبتر علشان يهرب بيها، بس قبل ما يطلع ستيف كان وصل ومسك الطياره وبيحاول يمنعها من الطيران. فباكي بيوقع الطياره عليه، وبعدها بيخرج ايده الحديديه وبيخنقه، بس ستيف بيسوق الطياره وبيقعوا هما الاثنين في النهر، وباكي اغمى عليه بس ستيف بينقذه. بينما زيمو الدكتور النفسي كان قاعد بيتفرج على الاخبار وعارف بكل اللي حصل وان باكي اتقبض عليه، وبيقرر يسافر على روسيا. وبعدها باكي بيفوق وكان مربوط، والمره دي باكي كان فاجر ستيف ورجع باكي الطيب. وستيف بيساله الدكتور النفسي كان عاوز ايه منك، فباكي قال له هو كان عاوز يعرف تفاصيل مهمه عملتها الهايدرا في 1991، واللي حصل ان خليت عربيه تخبط في شجره وسرقت من العربيه شحنه من مصل الجندي الخارق، وحقنوا مصل المجرمين وخلوهم قتله خارقين. وباكي بيحذر ستيف من القتله دول لانهم اقوياء جدا واقوى مني انا ويقدروا يوقعوا
يوقعوا دولة كاملة في خلال يوم. وستيف بيطلب من سام يتصل بتوني ستارك عشان يبلغه بالموضوع ده، بس سام بيقول له توني مش هيرضى يساعدنا لانه مضى على اتفاقية سوكوفيا ومش هيرضى يعمل اي مهمة الا بموافقة المتحدة، فلازم نعتمد على نفسنا من دلوقتي. بينما توني كان بيتجادل مع روس لان روس شايف ان ستيف دلوقتي اصبح شرير وعدو ليهم، وطالما هو رفض يوقع الاتفاقية وهرب مع باقي، انا هأمر القوات الخاصة بالبحث عنهم وقتلهم لو تطلب الامر. وتوني بيرفض ان الموضوع مع ستيف يتحل بالعنف وبيقول له سيبنا اتعامل مع الموضوع بنفسي، اديني مهلة يوم واحد وهقبض على ستيف وباقي. وتوني بيقرر يعزز الفريق بتاعه ويجيب فرد قوي، فبيروح يقابل بيتر باركر اللي هو سبايدر مان. وتوني قال له انا شفت لك الفيديو ده وانت بتحارب المجرمين واكتشفت انك موهوب جدا. وبيتر في الاول كان بينكر ان هو سبايدر مان عشان ما كانش حابب حد يعرف بالسر ده، بس بعدين بيعترف لما توني قال له انا عاوز اجندك في الفريق بتاعي، وبيقول له انا هجيب لك بدله سبايدر مان جديده. وبالليل في مقر الافنجرز بيحصل انفجار قريب من المكان، وفيجن بيخرج عشان يشوف ايه اللي حصل، وهوك اي بعدها بيظهر وبيقول له واندا يلا بينا نهرب من هنا لان دي فرصه مناسبه للهرب. وفيجن مش موجود، ولكن فجاه فيجن بيرجع تاني وبيهجم على هوك اي، وهوك اي بيحاول يتصدى له بس مش بيقدر يعمل حاجه لانه مش بيمتلك قوه خارقه زيه. وفيجن بيخنقه وبيفقده الوعي. واندا مش بيعجبها اللي حصل وبتستخدم قوتها وبتشل حركه فيجن وبتهجم عليه وبتدمر بيه الارض. وهوك اي واندا بيهربوا وبعدها بيتجمعوا بانت مان وكابتن امريكا، وبتبقى هي دي الفرقه اللي معترضه على اتفاقيه سوكوفيا، وكانوا هيسافروا لروسيا علشان يقبضوا على زيمو. بس بيعرفوا ان توني ستارك موجود هنا. في ستيف بيجهز وبيقابل توني وبيقول له ان الدكتور النفسي ورا كل اللي حصل وباقي ما عملش حاجه، بس توني مش بيصدقه وبيأمر سبايدر مان ياخد درع كابتن امريكا. وتوني بيقول لستيف انا مش عاوز افرق فريق الافنجرز، سلم نفسك عشان نخلص الموضوع ده. بس ستيف بيرفض وبيبعت اشاره لانت مان اللي كان على الدرع وبيكبر حجمه فجاه وبيضرب سبايدر مان وبيرجع الدرع لكابتن امريكا. وتوني بيشوف واندا وهوك اي مستخبيين فبيروح ناحيتهم، ورودي بيشوف باقي وسام، وبلاك بانثر بيقرر يروح يتقاتل مع باقي بس كابتن امريكا بيوقفه، ولكن سبايدر مان سحب وراح يتقاتل مع باقي. وسام بيتدخل وبيشتبك مع سبايدر مان. وفي نفس الوقت كانت المعركه دايره ما بين ستيف وبلاك بانثر، بينما توني وصل لهوك اي وواندا وبيحاول يقنعهم يستسلموا، بس هوك اي ضرب سام على الجراج وخلى العربيات تقع على توني ستارك. اما سبايدر مان فقدر يوقع سام وضرب الشباك بتاعته على سام وباقي ومنعهم من الحركه، بس سام خلى الطياره بتاعته تبعد سبايدر مان. وبعدها انت مان بيدي الكابتن امريكا عربيه صغيره بيخليه يرميها على الاعداء وبتنفجر فيهم. كابتن امريكا بيستغل انشغال فريق توني وبيجروا ناحيه الطياره علشان يهربوا، ولكن فيجن بيظهر وبيمنعهم من الهرب. وبعدها الفريقين بيقفوا في وش بعض وبتبدا ما بينهم معركه جديده، بس واندا كانت اقوى منهم كلهم وقدرت تبعد تشالا وناتاشا بكل سهوله. وسبايدر مان يستخدم الشبك بتاعه ووقع كابتن امريكا، بس ستيف كان عنده خبره اكتر منه في المعارك وقدر يتفوق عليه وبيوقع حاويه كبيره عليه. وبيتر بقى مجبر يفضل شايلها بالمنظر ده. وهوك اي اتضرب على توني سه كان راكب عليه انت مان، وانت مان قدر يدخل لبدله ايرون مان وبيعطل الاسلحه بتاعت البدله، بس بدله ايرون مان بتطرده بره. وسام بيقول لفريقه احنا مش هنقدر نتغلب عليهم لانهم اقوى مننا، فاحنا محتاجين نشتتهم لحد ما نروح للطياره ونهرب. وانت مان بيقرر يقوم بالدور ده وبيكبر حجمه جدا وبيبدا يهاجم الكل، وبالتالي فريق ايرون مان بيتشتت معاه. فريق ستيف بيتجه للطياره وفيجن بياخد باله فبيعدي من جسم انت مان وبيدمر المدخل اللي بيوصل للطياره، بس واندا بتمسك حطام المدخل، ولكن رودي بيتدخل وبيطلق موجه من الصوت على واندا. واندا بتتاثر، وستيف وباقي كانوا قدروا يعدوا من الحطام وبيقابلوا ناتاشا، وناتاشا بتسمح لهم يوصلوا للطياره وبتهاجم بلاك بانثر. بينما سبايدر مان بيربط رجلين انت مان بالشبك، وانت مان بدا يفقد توازنه، وايرون مان ورودي سددوا الانت مان ضربه قويه وبيوقعوه. وتوني بعدها بيأمر سبايدر مان يروح لان المعركه بقت خطيره عليه. وستيف وباقي كانوا ركبوا الطياره واتحركوا، بس رودي كان بيطاردهم وسام كان وراهم. وفيجن كان عاوز يضرب سام بس غلط وضرب رودي، ورودي بدلته اتدمرت وبيقع. وتوني وسام سابوا المطارده وطاروا وراه عشان يلحقوه، بس مش بيلحقوا ورودي وقع على الارض. وتوني شال الخوذه بتاعت رودي ولقاه فقد الوعي، وبيودوا رودي للمستشفى بسرعه. وبعدها توني بيركب طيارته وبيعرف من المساعد بتاعه ان المباحث كانت طلبت دكتور نفساني الباقي اسمه سيو، بس في شخص اسمه زيمو قتل الدكتور سيو. بعدها انتحل شخصيه الدكتور النفساني، طلع كمان ان زيمو لبس باروكه وغير من شكله عشان يبقى شبه باقي، وهو اللي فكر مبنى الامم المتحده. بينما زيمو ما كانش لسه يعرف ان هو اتكشف. وصل لمقر هيدرا وشاف الجنود الخارقين وهم متجمدين. وبعدها توني بيهبط بالطياره في نص المحيط في سجن اسمه بولسا، ومدير السجن ده
ده يبقى الوزير راس. وتوني بيعرفه بكل المعلومات اللي اكتشفها مؤخرا، بس راس مش بيصدقه وبيقول له انا ما بقتش واثق فيك. وتوني ادرك ان هو لازم يتصرف بنفسه وبيروح للسجن اللي كان محبوس فيه سام وبيقول له انا خلاص اكتشفت الحقيقه وان باقي ملوش ذنب، انا عاوزك تساعدني وتقول لي على مكان ستيف. وسام بيثق فيه وبيقول له على مكان ستيف، وتوني بيسيبه وبيمشي وبيركب طيارته وبيتحرك. وبعد ما قطع نص السكه بيلبس البدله بتاعته وبياخد باقي السكه طيران، وما كانش يعرف ان تتشالا بيتتبعه. وعلى الجانب الاخر ستيف وباقي وصلوا للمقر بتاع هايدرا وبيخشوا يفتشوا المكان وبيسمعوا صوت شخص فبياخدوا حذرهم، بس ده بيطلع ايرون مان. وتوني بيقول لهم نزلوا اسلحتكم، انا خلاص عرفت الحقيقه، زيمو هو اللي سبب الانفجار في مبنى الامم المتحده وانا جاي علشان اساعدكم. وبيتحركوا هما الثلاثه سوا وبيدوروا على زيمو وبيشوفوا الجنود الخارقين وهم متجمدين، وزيمو بيظهر وبيقول لهم انا مبسوط انكم جيتوا، انا بقالي سنه بدرسكم كلكم. وستيف بيقول له يعني انت قتلت ناس بريئه في الانفجار عشان بس الجبنه هنا؟ وبلاك بانثر كان وصل وسمع الكلام ده وفهم ان مش باقي هو اللي قتل ابوه. وستيف بيسال زيمو انت بتعمل كده ليه؟ زيمو بيقول له كل الناس اللي اعرفهم ماتوا بسبب معركتكم اللي حصلت السنه اللي فاتت مع الترون، وانا هخليكم تحسوا نفس الاحساس اللي انا حسيته. وبعدها بيشغل الشاشه دي قدامهم وبيقول لهم الامبراطوريه بتاعتكم مش هتتهد الا من الداخل، وبيوريهم على الشاشه المهمه اللي عملها باقي سنه 1991. والمفاجاه اللي كانوا راكبين العربيه دي ابو وام توني ستارك، وتوني بيشوف باقي وهو بيقتل ابوه وامه عشان يسرق المصل اللي في شنطه عربيتهم. وتوني بيتصدم وبيسال ستيف انت كنت عارف بالحقيقه دي؟ ستيف رد عليه وقال له اه. وتوني بيغضب وبيضربه وبيبدا يهاجم باقي. زيمو بيمشي بعد ما نجح في خطته، وتوني كان بيكسر دراع باقي بس ستيف بيتدخل وبيوقفه، وبسبب قتالهم بيدمروا اجزاء من المعمل وبدا ينهار. وستيف بيامر باقي يهرب وبيقول لتوني باقي ملوش ذنب لان هايدرا كانوا مسيطرين عليه. وستيف بيدمر رجل من رجلين بدله ايرون مان، بس مع ذلك توني بيطير وبيطارد باقي وكان على وشك يقتله، بس ستيف ظهر وصد الضربه وبيفضل يشتت توني لحد ما باقي يهرب. بس توني كان مصمم يلحقه وبيضرب صاروخ في السقف وبيقفل طريق الهروب على باقي، وتوني ماسكه من رقبته وستيف بينط عليهم وبيوقعهم هما الاثنين. وستيف بيحاول يهدي توني وبيقول له اللي انت بتعمله ده مش هيغير اللي حصل. وتوني بيقول له انا عاوز انتقم، وتوني ما مجبر يقاتل الاثنين وما كانش عارف يتفوق على الجنود الخارقين. وباقي بيزنوه وبيحاول يشيل المفاعل من صدره، بس توني ضربه بشعاع ودمر دراع باقي تماما، وباقي كده طلع بره القتال. وستيف بيقف يتصدى لهجمات توني، وزيمو كان واقف على السطح فرحان بالقتال اللي بيحصل. وتتشالا بيظهر وبيساله انت ليه عاوز الكل يتقاتل؟ فزيمو قال له ابويا كان عايش في مكان بسيط وامي واخواتي كانوا عايشين معاه في نفس البيت، بس لما المعركه بين الافنجرز والترون بدات ابني كان فرحان وهو شايف ايرون مان بيتقاتل قدام عينيه، بس بعدين بسبب الافنجرز المدينه انهارت بالكامل وفضلت ابحث يومين عن جثث عيلتي تحت الانقاض، وانا على يقين اني مش هقدر اهزم الافنجرز، فرسمت خطه عشان يتقاتلوا ويدمروا نفسهم، وده بالظبط اللي بيحصل دلوقتي وانا اسف على وفاه والدك وما كنتش قاصد. تتشالا قال له الانتقام مش هو الحل ومش هخليه يسيطر عليا، وبيمنع زيمو من الانتحار وبنرجع للقتال. وايرون مان بيحلل نمط قتال كابتن امريكا فقدر يتفوق عليه وسحب منه الدرع وبدا يضربه بقوه. وستيف كان تعب وبيقول لتوني ان باقي صاحبي، وتوني قال له انت كمان كنت صاحبي. ضرب ستيف كذا مره في وشه بس ستيف مش بيستسلم كعادته وبيقوم وبيقول له انا اقدر اعمل كده طول اليوم. وهاجم توني بقوه ومسك الدرع وضربه كذا مره كسر المفاعل اللي في صدره، وتوني كده استنزف تماما. وستيف بياخد الدرع وبيقوم باقي علشان يمشوا، وتوني بيقول له ابويا اللي صنع لك الدرع ده وانت ما تستحقش تمسكه. فستيف رمى الدرع وما اهتمش ومشي. وبعدها مباحث كانت قبضت على زيمو، وتوني بيرجع لمقر الافنجرز وبيكيله ضغط على هناك، وبيطلع انها رساله من ستيف وبيتاسف لتوني ان هو خبى عليه موضوع موت ابوه وامه وساب له رقمه عشان يتصل عليه. وبعدها توني بتجيله مكالمه من روس وبيقول له ان كابتن امريكا وباقي هجموا على السجن وحرروا سام. وبعدها باقي راح لمملكه واكاندا اللي بيحكمها تتشالا وبيطلب ان هو يتجمد هناك ويلاقوا طريقه عشان يصلحوا بيها دماغه اللي اتغسلت من هايدرا. وبكده يكون خلص فيلمنا. لو عجبك الفيلم تنساش شير ولايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان تشوف كل جديد. واي فيلم ابطال خارقين حابين نلخصه اكتبوا لنا في الكومنتات.